انا قلت لمحمد بس انت بتتصل بيك ومي اخته اللي هتكلمه. خليكم معانا يا جماعه. محمد بس انت بتتصل بيك. ماما انت هتهزر. اهزر ايه؟ بس انت بتتصل بيك عشان انت ما رحتش الدرس والتليفون اهو. ماما انت عايز تعمل عليا حوار. عامل عليك حوار ايه؟ التليفون اهو شوف. اهو. ازيك يا بسنت؟ الحمد لله. ايه عرفت رقمك منين؟ انت عرفت رقمي منين؟ انت عرفت رقمي منين؟ مراته صاحبي؟ سند زين بس كنت تعبان. انت عرفت رقم منين؟ معاك صاحبي؟ ماشي زين بس كنت تعبان. الله يسلمك. بتحبك بتطمن عليك. شكلها بتحبك. نعم يا سند. بتقول لك عاطفي؟ اللي بس يا سيمي يجيب شيبسيات وشوكولاتات وانا مش بجيبها. ده يا سند عنده امراض. عنده امراض كتير. كل الاعراض. كل الاعراض بتاعت الامراض. ده يا سند هيلطشك اول ما انت تتجوزيه. ده يا سند هيلطشك. ده عنده كل الامراض. سند هيلطشك. انا هديك فلوس كتير تجيب لها حاجات كتير. هي بتقول لك ايه؟ تقول لي ما هو بيجيب لي حاجات كتير. انا هديك فلوس كتير تجيب لها حاجات كتير. ده انا اللي هجيب لك حاجات كتير. ياسين هيعديها. ياسين هيعديكي. بابا دي مي اختي يا بابا. مي اختك ايه؟ مش عماله تضحك عليك اهي يا بسنت وتقول لك ياسين بتجيب لي مي اختي. هو دي مي اختي. مي اختك انت شعرفك ان مي اختك نايمه. وقسما بالله يا بابا اللي خلي مي ايامنا ايامها كلها مراره يا بابا. هتخلي مين